بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلاب الصف الرابع كيمياء. أولا أحب اليوم أن تكون المحاضرة الأولى في الفصل الثاني عن تقنية UV Visible Spectroscopy UV Visible Spectroscopy Ultraviolet Visible Spectroscopy أطياف الأشعة فوق البنفسجية. هذا النوع من التقنية يعتمد على الانتقالات الإلكترونية بين الأوربيتالات الجزيئية المشغولة بالإلكترونات والأوربيتالات الجزيئية غير المشغولة بالإلكترونات. طبعا حتى نتكلم عن هذا الموضوع لازم نحدد أو نعرف بطريقة بسيطة ما هي الإشعاعات الكهرومغناطيسية اللي هي Electromagnetic Radiation. تتميز هذه الإشعاعات أو كل إشعاع ممكن أن نميزه من خلال الطول الموجي لهذا الإشعاع، اللي نسميه لمدا، نرمز له بالرمز لمدا، أو من خلال التردد مالته اللي نرمز له بالرمز نيو. فإذا الإشعاعات الكهرومغناطيسية يمكن تمييزها بطريقتين، أما من خلال ترددها أو من خلال طولها الموجي. وهذول الطول الموجي والتردد ممكن أن نربطهم في علاقة وحدة رياضية اللي هي سي تساوي لنا لمدا مضروبة في التردد. إذا نريد نحسب طاقة الإشعاع الكهرومغناطيسي يمكن أن نحسبها من خلال العلاقة البسيطة اللي هي معادلة بلاك، E تساوي لنا H نيو. إذا تلاحظون أنه طاقة الإشعاع تعتمد على التردد لأن هذا هو ثابت بلاك. فعند اصطدام الموجات الكهرومغناطيسية مع الجزيئات فإن الأخيرة أي الجزيئات ستمتص اليوفي أو الفيزيبل لايت وتصير إثارة للإلكترونات. طبعا يمكن نقسم منطقة اليوفي والفيزيبل هاي اللي هي عنوان محاضرتنا اليوم، ممكن أن نقسمها إلى الفيزيبل اللي هي تمتد من 700 إلى 400 نانومتر، النير يوفي أو اليوفي القريبة اللي تمتد من 400 إلى 200 نانومتر، الفار يوفي اللي تمتد من 200 إلى 10 نانومتر، وطبعا الإكس راي اللي هي تمتد من 10 فما دون نانومتر. إذا الأطوال الموجية هنا في هذه التقنية راح نستخدم وحدة النانومتر لقياس الطول الموجي. هنا عندنا على هذا الجانب تلاحظون أنه عندنا كل لون من ألوان الفيزيبل أو الموجات الكهرومغناطيسية ممكن أن نميزها بطولها الموجي. مثلا على سبيل المثال 700 نانومتر اللي هو الريد لايت، 620 نانومتر اللي هو الأورنج، 580 نانومتر اللي هو اليلو، و530 اللي هو الجرين، وال470 عفوا اللي هو البلو، وال420 اللي هو الفايلت. إذا كل نانومتر واحد، كل نانومتر يساوي 10 أس ناقص 10 أس ناقص 7 سنتيمتر، 10 أس ناقص 7 سنتيمتر. أيضا التردد الوحدة مالته هي سكند ماينس 1، هنا عندنا سكند ماينس 1، أو التردد هو طبعا احنا معروف انه يعني هي وحداته الهرتز، بس أيضا نقدر نرمزلها بالرمز سكند ماينس 1. حكينا على أنه أكو علاقة بين الطول الموجي والتردد، الطول الموجي والتردد. فشي مهم يجب أن نعرفه أنه
مقلوب الطول الموجي مثل ما نلاحظ هنا، يعني من مقلوب 1 على المقلوب، نقصد به 1 على الطول الموجي، ينطينا وحدة جديدة أخرى نسميها العدد الموجي. هذا العدد الموجي، إذا العدد الموجي اللي هو نيو داش، هاي الداش يساوي لنا 1 على لمدا، ويساوي لنا نيو على سي. النيو طبعا هنا مثل ما قلنا قبل شوية هي اللي التردد، وسي اللي هي سرعة الضوء. فإذا ممكن لو نعوض هذا التردد بالمعادلة مال بلانك فوق هنا، بهاي معادلة بلانك، نعوض عن التردد بعد أن نسوي المعادلة، راح نلقى انه E راح يساوي لنا اتش سي نيو داش. اتش هنا نكتب اتش سي نيو داش، فسي ثابت راح يصير، وعندنا اتش ثابت، وراح نشوف انه طاقة الاشعاع الكهرومغناطيسي تعتمد على العدد الموجي، يعني تتناسب طرديا مع العدد الموجي. كل ما يزيد العدد الموجي كل ما تزيد طاقة الإشعاع، ولذلك طاقة الإشعاع تزداد مع العدد الموجي كل ما يزداد العدد الموجي، وعكسها مع الطول الموجي، كل ما يزداد الطول الموجي كل ما تقل طاقة الإشعاع، كل ما تقل طاقة الإشعاع. هنالك وحدات أخرى نقيس فيها الطاقة مثل الإلكترون فولت، نرمزها بالرمز EV، إلكترون فولت. وإذا عندنا عدد من الكوانتات اللي هي وحدات كوانتا، اللي هي الدقائق المكونة للضوء أو الإشعاع الضوئي، إذا عندنا 6 في 10 أس 23 كوانتا راح تنطينا 1 كيلو جول. 1 كيلو جول، إذا الكيلو جول هو واحدة من وحدات الطاقة. إذا تلاحظون هنا، إذا الإلكترون فولت عندنا واحدة من وحدات الطاقة، الكيلو جول عندنا واحدة من وحدات الطاقة، بالإضافة إلى ذلك إنه السنتيمتر، عفوا العدد الموجي اللي هو نيو داش أيضا واحدة من وحدات الطاقة، واحدة من وحدات الطاقة. ويمكن نحول بعض وحدات الطاقة إلى البعض الآخر كما راح نشوفها في هذه الصفحة. نلاحظ أنه 1 إلكترون فولت، 1 إلكترون فولت يساوي لنا 23 كيلو كالوري بير مول، وهاي تساوي لنا مقابلها 96.5 كيلو جول بير مول. تعرفون أنه الكيلو كالوري تساوي لنا 4.18% كيلو جول، فنضرب هاي نضربها في 4.18%، هيطلع لنا كيلو جول بير مول. وهذه 96.5 كيلو جول بير مول تساوي لنا 8066 سنتيمتر ناقص 1. 8066 سنتيمتر ناقص 1. كل 1000 سنتيمتر ناقص 1 يساوي لنا 12 كيلو جول بير مول، يساوي لنا 12 كيلو جول بير مول. إذا الواحد كيلو جول بير مول راح يساوي لنا 84 سنتيمتر ناقص 1. فعندما يقابل ضوء أو إشعاع كهرومغناطيسي عند التردد مالته نيو مثل ما قلنا، قابل لنا جزيئة عضوية على سبيل المثال، ونحن نتكلم عن الجزيئات العضوية في محاضرتنا هنا. فهاي الجزيئة تكون في حالة الجراوند ستيت، في حالة الجراوند ستيت نرمز لها بالرمز بساي نوت. اوكي، هاي الجزيئة في حالة بساي نوت تعرفوها، هذا رمز لاتيني ايضا موجود في كيمياء الكم، اكيد يعني اهل الكيمياء الكم علموكم على الرمز. وبعدين هذه الجزيئة اللي هي في حالة الاستقرار
في الجراوند ستيت اللي سميناها بساي نوت راح تمتص هذا الإشعاع فترتفع إلى مستوى طاقي جديد نسميها الاكسايتد ستيت اللي هي بساي 1. بساي 1 اوكي. اذا عندنا تو انرجي ستيتس. عندنا جزيئة في حالة الاستقرار امتصت إشعاع كهرومغناطيسي صعدت أو راحت إلى ما نسميه بالإكسايتد ستيت اللي هي بساي 1. فإذا نريد نشوف الفرق بين هالتو ستيتس، الفرق في الطاقة بين الحالتين، حالة الإثارة وحالة الاستقرار، راح نلقاها بهاي المعادلة دلتا إي تساوي لنا إي حالة الطاقة الأعلى ناقص حالة الاستقرار، وساوي دلتا إي راح يساوي لنا مثل ما نلاحظ بهاي المعادلة يساوي لنا اتش نيو. فعندنا هذا الإشعاع اللي رمزنا له بالرمز اتش نيو، هذا رمزناه بالرمز اتش نيو مثل ما نلاحظ. هذا الجزيئة راح تمتص اللي هي في حالة الاستقرار تمتص هذا الإشعاع فراح تصعد إلى حالة الإثارة اللي رمزنا لها بالرمز بساي 1. طبعا الجزيئة ما راح تظل بحالة الإثارة. ايش راح يصير؟ الجزيئة راح تشع الضوء وتنزل إلى حالة الاستقرار. شوف هاي هنا راح يصير عندنا هنا absorption عفوا. هنا عندنا حالة امتصاص، هذا سهم شوفوا يمثل لنا امتصاص الطاقة من قبل الجزيئة، وهنا راح يمثل لنا حالة إشعاع هذا الضوء اللي امتصت الجزيئة. راح يصير إشعاع عيلة، يعني راح يتحرر هذا الإشعاع. نشوف نرمز له بالرمز هذا اتش نيو أيضا. إذا دلتا إي راح يساوي لنا إي بساي 1 يعني في حالة الطاقة الأعلى ناقص إي بساي نوت اللي هي حالة حالة الاستقرار، وتساوي لنا اتش نيو. يعني ومثل ما تعلمتوا وعلمناكم سابقا انه هذا هو الطاقة، اوكي. والأوربيتالات والإلكترونات موجودة في أوربيتالات جزيئية، يعني بعد ما كانت الذرات اتصلت مع بعضها وكونت جزيئات، فهناك كانت الإلكترونات في أوربيتالات ذرية مثل S و P و D و F. هاي الإلكترونات في الحالة الذرية. لكن بعد ما صارت التآصر وصارت عندنا جزيئات، فبالتأكيد الإلكترونات موجودة في أوربيتالات جزيئية. هاي الأوربيتالات الجزيئية تقسم إلى قسمين نسميها bonding molecular orbitals اللي هم بهم الإلكترونات، وأنتي bonding molecular orbitals، أوكي. وعندنا خط فاصل بيناتهم، هذا هو الخط الفاصل بيناتهم. هذولا نسميهم الهومو، على سبيل المثال هذا الهومو الهاير occupied molecular orbital. حالة الاستقرار الإلكترونات وين موجودة؟ في الأوربيتالات الجزيئية. زين. ونسميهم H ترمز لنا إلى هاير، كلمة هاير، و O occupied، و M ترمز لنا إلى الرمز موليكولار، والأو الأخرى عفوا موليكولار، هاي الام إلى الموليكولار، وهاي الأو الثانية ترمز لنا إلى الأوربيتال. فعندنا هاير occupied molecular orbital. ياهو الهاير من هذولا، هذا أوربيتال بإلكترونين، هذا أوربيتال ثاني بإلكترونين، وهذا أوربيتال ثالث بإلكترونين. فنشوف مثلا هذا هو اللي نرمز له بالرمز هومو. هذا هو اللي نرمز له بالرمز هومو. النوع الثاني من الأوربيتالات الجزيئية اللي هو غير المشغول
إذا هنا عندنا 3 فهنا إيش قد عندنا؟ يساوي عددهم أيضا 3 بس فارغين ما بيهم الإلكترونات، نسميهم اللومو. راح نسميهم اللومو. هذول اللومو هم بيهم اللومو ياهم من عندهم هذا اللور الأوطأ غير المشغول، الأوربيتال الجزيئي الأوطأ غير المشغول. أوكي، هنا شفناه قبل شوية هذا الأوربيتال الجزيئي الأعلى المشغول يقابله هنا فوق اللي سميناه لومو اللي هو lower unoccupied molecular orbital، الأوربيتال الجزيئي الأوطأ غير المشغول. طيب أوكي، ايش راح يصير؟ الجزيئة راح تمتص اتش نيو، يعني راح تمتص إشعاع، نرمز له بالرمز اتش نيو. ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا انتقال الكتروني من الهومو هذا الأعلى المشغول، الأوربيتال الجزيئي الأعلى المشغول، إلى الأوربيتال الجزيئي الأوطأ غير المشغول. هسه انتقل هنا، صار عندنا هذه هي نسميه الانتقال الإلكتروني، راح نسميه الانتقال الإلكتروني. خلينا نروح إلى صفحة ثانية. فإذا مثل ما قلنا الجزيئة راح تمتص الإشعاع وتصعد إلى مستويات طاقة أعلى، وبعدين ترجع تشع هذا الإشعاع. هو هذا اللي راح نتعامل وياه، يعني اللي راح نتعامل وياه. طبعا أنا ما راح أتكلم لكم عن هذا الموضوع، لأن هذا الموضوع أنتم بس أريد أقول لكم احنا وانتم تعلمتوا يعني من خلال التحليل الآلي انه عندنا ضوء، وعندنا ضوء ممتص، وعندنا ضوء نافذ من المحلول. الآن ايش راح نتكلم عن الضوء الممتص، اللايت ابزوربشن، والطيف اللي راح يتكون. يعني الأجهزة هاي راح ترسم لنا طيف بالأخير، هي راح ترسم لنا طيف بكل التعقيدات مال هذه الأجهزة. ما أريد ندخل بتفاصيلها، لكن المعادلة اللي عندنا راح نلاحظ انه I تساوي لنا I نوت ناقصا I A. طبعا هنا شدة الضوء النافذ I هاي تساوي لنا I نوت شدة الضوء الساقط على المحلول. عندنا خلية راح يسقط عليها، خلية بها المادة مالتنا مذابة وراح يسقط عليها الضوء، فنسميه الضوء هذا I، وعندنا اي نوت وعندنا اي اي. هذا الاي اي هو الضوء الممتص، وهذا اي نوت هذا الضوء الساقط، وهذا شنو عندنا؟ الضوء النافذ اللي راح يروح وين؟ على المجس او نسميه الديتكتور. طبعا معادلة تفاضلية راح نوصل الى نتيجة. هاي التفاصيل انتم تعرفوها ومر عليكم. راح اوصل لكم الى نتيجة مهمة اللي هي هاي المعادلة اللي هي A الابزوربنس، جاية من كلمة absorbance. الامتصاصية تساوي لنا لوج I نوت على I يساوي لنا المعامل المولاري هذا مضروب في التركيز مضروب في سمك الخلية. اوكي، هذا هو اللي نسميه الابزوربنس كوفيشنت. اوكي، فعندنا اذا معادلة من خلالها ممكن نقيس هذا امتصاص المعامل المولاري، هذا معامل الامتصاص المولاري، معامل الامتصاص المولاري مضروب في التركيز مضروب في سمك الخلية. هذه C concentration وهاي D dimension اللي هو عرض الخلية اللي راح يمر بها الضوء. مثل ما تلاحظون التركيز in mol per liter لازم،
وحتى نقيس المحاليل باليو في لازم تكون تراكيزها كلش مخففة، اللي هي 10 بحدود 10 - 2 مول بير لتر. هذا القانون طبعا يسمى قانون بير. الضوء اللي نستخدمه لازم يكون أحادي اللون طبعا حتى لا يصير لنا أخطاء في القراءة. وهذا هو المهم من هاي المعادلة، أو من هذه الصفحة، أنه وصلنا إلى معادلة. لاحظ أنه الابزوربنس راح تعتمد وين؟ على التركيز، لأنه قطر الخلية ثابت، هذا إلى علاقة بالمادة، وهذا إذا نشوف أنه الابزوربنس كل ما نزيد التركيز كل ما تزيد الابزوربنس، كل ما نقلل التركيز كل ما تقل الابزوربنس. أيضا من الصفات اللي يجب أن نتذكرها دائما أنه المادة اللي يريد نسوي لها قراءة يوفي أو نقرأ اليوفي مالتها، أولا لازم ما تتحلل بالمحلول، ما تتحلل، هاي وحدة. 2 تذوب ذوبان جيد. و3 لازم ما يصير لها دايمرايزيشن، يعني مو كل جزيئتين يعطونا جزيئة ثانية بالمحلول. إذا هاي 3 أشياء مهمة. أولا أنه تذوب والذوبانية جيدة، والمحلول يكون كلير أو واضح أو شفاف، ما يصير لها تحلل، يعني المادة ما تتحلل داخل المحلول. وبعدين ما يصير لها دايمرايزيشن، عملية بلمرة، يعني مثلا جزيئتين يصيرون 3 يصيرون 4 يصيرون يتكتلون يصيرون جزيئة جديدة، وهذا بالتالي يخلق لنا خطأ في القراءات. طبعا هسه الكهرباء طفت، وكنت متوقع انه الكهرباء تنطفي، بس يلا